فبيتصدم رئيس عائلة شين من اللي حصل لأنه كان متأكد إن بمستوى الشيان واللي معاه هيموتوا لا محالة. وبيروح شيخ القصر الحكيم وبيسأل باي عن اللي حصل للطلقاء، فبيقول له باي إن هم ماتوا كلهم. الراجل بيتبسط جدا لأنه بيكون فاكر إن باي هو اللي خلص عليهم، بس باي بيقول له إن طائفة الروح هي اللي عملت كل ده. فبيستغرب الراجل من الوضع وبيفتكر إن الشين غلبهم علشان هم ضعفاء. المهم الراجل بيكون مبسوط من اللي حصل لأن باي عرف يرفع من قوته بالسرعة دي. بس ساعتها أبوين بيرعى بالصوت لما بنته بتقول له إنها ارتفعت 12 مستوى بحالهم. باي بيأكد على كلامه ويقول إن أقل واحد مع الشيان اخترق طبقة بحالها، ولما لقى إن في فرصة دخل معاهم ورفع مستواه 5 مستويات بحالهم. الراجل بيكون في قمة الصدمة، فالواحد بيحتاج مئات السنين عشان يخترق مستوى واحد، لكن شياد قدر إنه يخترق 9 مستويات في يوم واحد. زعيم طائفة السدين بيكون متضايق من السيد الشاب وبيسأله هو ليه ما طلعش بأي استفادة زي البقية. الواد النوغة بيقول له إنه كان مستخبي علشان ما يموتش من المحاربين الطلقاء، فبيروح مديله الراجل واحدة على دماغه علشان يعلمه الأدب. شيخ القصر الحكيم لما بيشوف العظمة اللي عملها شيان بيسأل باي عن شيان وشخصيته، فبيقول له باي إنه أكثر شخص غامض وغير متوقع شافه في حياته، وأكيد بمساعدة شيان هيرفع من شأن طائفة الروح وهيعمل حاجة أسطورية ما حصلتش في تاريخ القارة. المهم بيروح شيان عند رئيس عائلة شين وبيديله السيف بتاعهم. الراجل بيكون مش مصدق نفسه من كتر الصدمة وبيشكر شيان على مساعدته الكبيرة دي. شيخ القصر الحكيم بيروح يشكر شيان برضه على مساعدته الباي، بس شيان بيقول له إن مفيش حاجة ببلاش وبيطلب منه يديله عشبة الروح الحية. اتفاجئ الراجل جدا من الكلام ده وبيسأل شيان عن سبب احتياجه للعشبة دي. بيقول له إنه هيعمل حفلة من الدرجة الأولى وده كل اللي يقدر يقوله له دلوقتي. فبيقول الراجل إن اللي بيفكر فيه ده مستحيل، إنه بالدرجة الأولى محدش يقدر يعملها دلوقتي. شيان بيقول له إن ده موضوع يخصه وهو هيعرف يتصرف فيه، فبيوافق الراجل على طلبه، بس بيشترط على شيان إنه ياخد باي معاه بحيث يتعلم منه. وبعد ما بيمشي شيان بيسأل باي الشيخ عن موضوع العشبة. الراجل بيقول له إن العشبة دي عنصر أساسي لعمل أي حبة من الدرجة الأولى، بس المشكلة إن التعامل معاها صعب جدا. فمن ساعة ما مات سيد الأباطرة وأتباعه ومحدش عارف يعمل النوع الصعب ده من الحبوب، فبيقرر يدي العشبة للشيان بحيث يشوف هيعمل بيها إيه. وبيطلب من باي يفضل مع الشيان بحيث يساعده ويتقرب منه. يقول له باي إن الشيان ناوي يقاتل الطائفة الشيطانية. الكلام ده بيجنن الراجل على الآخر، فالطائفة الشيطانية طائفة شديدة القوة، وحتى بقوة شان الحالية هيقدروا يمسحوا بيهم البلاط. بيعدي 3 أيام وبنشوف ليو عند شيان في القصر. البت بتشكر شيان على مساعدته ليها، فبدون الحبوب بتاعته ما كانش هتعرف تخترق للمستوى الحالي. بيقول لها شيان إن مفيش داعي للكلام ده لأن كل اللي موجودين أخدوا حبوب زيها، فهو ما عملهاش حاجة مميزة. فبتقول له ليو إن هي جت عشان تعتذر ليه عن اللي عملته من قبل وبتطلب منه يسامحها على غبائها. بس شيان بيقول لها إن كان فيه خلص يا حلوة، فخدي بعضك علشان اللي بتعمليه مفيش منه داعي. البت بتكون محبطة جدا من كلامه وبتمشي من المكان. شينج بتقول لشيان إن ليو حست بالذنب عن اللي عملته فتستاهل إن هي تاخد فرصة. شان بيقول لها إن الحرب جاية فأفعالها هي اللي هتثبت ولاها ليهم من عدمه. ساعتها بيوصل باي للطائفة وبيكون مبهور جدا من مستوى المحاربين هناك، فعلى عكس اللي سمعوا كل محاربين طائفة الروح أقوياء جدا. المهم بيروح باي عند شيان وبيعرفه إنه جاب كل اللي طلبه، فبيقول لونج للشيان إنه هيروح يجهز النار علشان يعملوا الحبوب، بس شيان بيقول له إن مستوى النار بتاعه مش هيكون كافي، وبيطلب من كين يجيب شوية خشب زابل عشان يبدأوا الشغل. وبعدها بيولع لونج في الخشب بالنار بتاعته وده بيحولها للنار المقدسة، وده بيكون العنصر الأخير الناقص لصنع الحبوب الملكية. بيعدي 3 أيام وبيكون الشيوخ مستنيين يشوفوا النتيجة بتاعة الحبوب، بس باي بيكون شاكك في نجاح شيان لأن الحبوب الملكية محدش عارف يعملها من آلاف السنين. فتخيل شاب عادي بدون قاعدة صقل قوية زي الشيان هيقدر يعمل حاجة أسطورية زي دي في 3 أيام إلا وبيلاقي علامة اكتمال الحبوب الملكية واللي بتدمر اللي فاضل من جبهته. بيقول لهم شيان إنه عمل حبوب تكفي الطائفة كلها علشان يستعدوا للمعركة. ساعتها أبوهم بيخرج من العزلة بتاعته بعد ما وصل لعالم الملك وبيأمر كل أتباعه بالاستعداد للهجوم على الطائفة الشيطانية. بنروح بعدها للطائفة الشيطانية وبنشوف الخادم بيعرف لورد الشياطين إن طائفة الروح هتهجم عليهم، وبتعصب اللورد جدا من الكلام ده وبيأمر كل الجنود إن هم يستعدوا للمعركة. بس الخادم بيقول له إن لسه اللورد الأول والتاني مش موجودين فالأفضل إن هم يستنوهم. اللورد التالت بيقول له إنه يقدر يخلص على طائفة الروح بنفسه. وقت لا لونج بيكون مروق على حاله في السفينة على عكس باي اللي بيكون مشلول على الآخر، فبيروح عنده لونج وبيسأله هو ليه متضايق كده. باي بيزعق ليه وبيقول له انت حمار ولا بتستهبل، احنا رايحين دلوقتي نهجم على الطائفة الشيطانية اللي قوتها تساوي قوة نص قوة محاربين القارة مجتمعين.
ازاي ممكن تكون هادي في وضع زي ده؟ لونجو بيقول له انت مكبر الموضوع ليه يا عم؟ احنا مش هنطول وهندمرهم بسرعة وخلاص. باي بيكون هيتشل من الخرا اللي بيسمعه، فلونجو عمره ما خرج في حرب قبل كده وما يعرفش كبر المدعكة اللي هم داخلين فيها. ساعتها اللورد التالت بيكون جاهز سلاحه والجيش بتاعه للمعركة، وبيكون فاكر لأنه هو شيطان وبيملك جيش ضخم فالمعركة بتاعته هتكون سهلة. لأن الشيان بيكسر المكان بالسفينة بتاعته وبيقول له لورد الشياطين يستسلم عشان ما يخلصش عليه، فبيتعصب اللورد جدا وبيهجم على الشيان علشان يخلص عليه، بس بيظهر كرومبو في آخر لحظة وبيرقده. باقي الشباب بيهجموا على محاربين الطائفة الشيطانية وبيقدروا إن هم يخلصوا عليهم بكل سهولة. لونج بيكون فاكر إن العركة خلصت، بس بيتفاجئ إن في جيش كامل من المحاربين جاي عليهم، فبيدي شيان الإشارة للمحاربين بتوعه وبيبدأ الطرفين المعركة الكبرى. اللورد التالت بيكون بيشتعل من الغضب وبيتحول للشكل الكامل بتاعه علشان يخلص على شيان، فبيهجم اللورد عليهم، بس كرومبو بيقدر يصد الهجوم بكل صعوبة. وساعتها بيوصل الشيخ التاني للطائفة الشيطانية، واللي لما بيشوفه كبير الشيوخ بيتفاجئ جدا لأن ده من المحاربين القليلين جدا اللي وصلوا لعالم النصف ملك. المهم بيروح الشيخ التاني علشان يخلص على الكل، بس أبو يون بيوصل للمكان علشان يبدأ العركة. الشيخ التاني بيقول له انت عبيط ولا ايه؟ المعركة دي ما تلزمكش، لو دخلت فيها هتدفن هنا. بس ابو يون بيكون قد كلمته وبينزل يقاتل، فبيبسط الشيخ التاني لانه فاكر ان المعركة دي هتكون سهلة بما ان ابو يون لسه في العالم المهيمن. بس ابو يون بيقدر يخلص عليه بكل سهولة، وده بيفاجئ الشيخ التاني جدا لانه دمر تقنية عالم الملك الخاصة بالنهر الكبير، فالمفروض محدش فيهم يقدر يوصل للمستوى ده. ابو يون بيقول له ان الشيان هو اللي قدم ليهم التقنية العظيمة دي، ودلوقتي هيخلص القارة من شر الطائفة الشيطانية. فبيتفاجئ اللورد التالت من اللي حصل وبيوعد الكل ان هو هيخلص عليهم، بس لونج بيهجم عليه بالنار المقدسة بتاعته. بيروح بعدها كرومبو يهجم عليه بقوة كبيرة جدا، وده بيخلي لورد الشياطين يستغرب من الوضع، فهو كان فاكر ان طائفة الروح طائفة ضعيفة وما كانش متخيل ان هي بالقوة العظيمة دي. ساعتها بيوصل شيوخ الطائفة الشيطانية الخمسة علشان يساعدوا في المعركة، ولما بيشوفهم ابيون بيتفاجئ من قوتهم الكبيرة لان في 2 منهم في مستوى عالم الملك والتلاتة الباقيين في اعلى مستوى في العالم المهيمن. المهم بيدي اللورد الامر ليهم بالهجوم، بس يون وكبير الشيوخ بيروح علشان يوقفوهم. ساعتها بيوصل واحد من الشيوخ علشان يخلص على شيان، بس وحش النار بيقدر انه يتغلب عليه بكل سهولة، فبيتفاجئ الشيخ جدا لان وحش النار اقوى منه بكتير رغم ان هو في مستوى الملك. وحش النار بيقول للشيان ان المعركة دي طلعت سهلة جدا وما كانش في داعي ان هم يستعدوا بالشكل الكبير ده، بس الشيان بيقول له ان المعركة لسه ما ابتدتش حتى. وفجأة بيحصل انفجار ضخم في المكان وبيظهر 2 محاربين شديدي القوة، وبيطلع ان دول الملك الاول والتاني اللي كانوا في العزلة. محاربين الطائفة الشيطانية بيكونوا مبسوطين من الوضع، فمع وجود الملوك بتوعهم تدمير طائفة الروح بقت حاجة محسومة. الاتنين بيهجموا على الشيان بقوة عظيمة جدا، بس الشيان بيطلع الصولجان بتاعه وبيدمر الهجوم بالكامل. الملكين بيكونوا مصدومين من قوة شيان المرعبة وبيقرروا يستخدموا قوتهم الكاملة عشان يخلصوا عليه، بس وحش النار بيروح علشان يوقفهم. الملك الاول بيقول له يوقف الحرب دي، فالطائفة الشيطانية ما عملتش حاجة ليه علشان يحاربهم، بس وحش النار بيقول له ان الامر محسوم بما ان الشيان قرر موتهم النهارده، فبتهجم الملك عليه علشان تموته، بس وحش الطبيعة بتظهر عشان تواجهها. ساعتها وحش الارض بيسأل شيان هيعملوا ايه دلوقتي، فبيقول له شيان ان هو محتاجه في حاجة مهمة، وبعدها بيديله الصولجان بتاعه. بيكمل شيان كلامه وبيقول له ان هو محتاجه علشان ياخد الاعشاب النادرة اللي موجودة في الطائفة الشيطانية. لونج وكرومبو بيكونوا نازلين دعك في لورد الشياطين وخلاص بيكونوا على وشك ان هم يخلصوا عليه، بس بيتحول اللورد لسور ضخم جدا وبيهجم على لونج عشان يموته، بس باي بيظهر على اخر لحظة وبينقذه، فبيشكر لونج باي على انقاذه. بس الحلو ما بيكملش لان الطور بيرقدهم هما الاتنين. اللورد بيتبسط من الوضع وبيفتكر ان خلاص هو كسب في المعركة، فبيطلع لونج الحبة الملكية بتاعت شيان وبياخدها، وعلى طول بتتعافى اصاباته بالكامل وبيرجع اقوى من قبل. بنرجع لكين والمحاربين اللي بيكونوا في وسط المعركة وعمالين ياخدوا حبوب الشفاء بتاعت شيان علشان يعالجوا اصاباتهم. جيش الطائفة الشيطانية بيكونوا مشلولين من الغش ده، فحتى لو كانوا اقوى منهم هم مش هيعرفوا يكسبوا ضد طائفة الروح طالما بتعالج اصاباتهم بالسرعة دي. الملك الاول بيكون بيتمسح بيه البلاط من وحش النار، والشيان بيكون بيشوف كل اللي بيحصل وعلى وجهه ابتسامة النصر اللي باين انه قرب اخيرا. مش عارف اقول لكم ايه، بس دي نهاية الموسم الثاني. كنت عاوز اقصد اعمل فيديوهات اكتر بس مفيش حلقات. خلاص. امال حضرتك فاكر ايه يعني؟